مرحبا بكم، أنا درية مهران، وأهلا وسهلا بكم في بودكاست ضوء الصباح. مساحة صوتية نبدأ فيها كل يوم بكلمة، فكرة أو دفعة أمل. في كل حلقة سأشارك معكم قراءة قصيرة وتأمل بسيط، وربما لمسة من تجربتي الشخصية، لأننا جميعا نحتاج أحيانا إلى كلمة تضيء الطريق أو تذكير بأننا أقوى مما نظن. هذا البودكاست هو دعوتي لكم أن تبدأوا يومكم بقوة، بسلام داخلي وبثقة في أنفسكم. تابعوني يوميا وخلونا نكبر ونقوى مع بعض يوما بعد يوم. اليوم أشارك معكم مقتطفات من كتاب ابقى قويا 365 يوم في السنة للكاتبة ديمي لوفاتو. لنبدأ. المقدمة. عزيزي القارئ، لقد مررت بجميع أنواع التجارب التي قد تتصورها خلال حياتي، ومررت بصراعات تراوحت ما بين الإدمان والاكتئاب، كل هذا في أثناء محاولتي البحث عن ذاتي الحقيقية وعن السعادة. إن الحياة تمتلئ بالنجاحات والإخفاقات والهزائم والانتصارات، وكل شيء آخر يقع فيما بين ذلك. لذا في بعض الأحيان قد تشكل حتى أقل الكلمات فارقاً كبيراً، حيث أنها من الممكن أن تواسي ومن الممكن أن تلهم. كل يوم من أيام حياتي أتأمل وأصلي من أجل أن أتمكن من التواصل مع القوى التي تكمن بداخلي. بغض النظر عن عمرك أو جنسيتك أو جنسك أو ديانتك، من المهم جداً أن تؤمن بقوى أكبر منك تلجأ إليها طلباً للراحة. إنه الله. رغم أن بعض الأيام قد تكون عبارة عن صراع، فإنه من المهم جدا أن تمتلك شيئا من شأنه أن يحفزنا ويلهمنا ويساعدنا على أن نظل إيجابيين وأن نواصل التقدم للأمام. يحتوي هذا الكتاب على مجموعة من كلماتي والاقتباسات التي ألهمتني، وكذلك الدروس والتأملات والأفكار والأهداف اليومية التي ساعدتني كثيرا، والتي أعتبرها هدية شخصية خاصة أرغب في أن أشارككم إياها. أينما كنت في معترك الحياة، اقرأ هذا الكتاب واعلم أنني سأكون متواجدة دائما من أجلك. كن قويا وشجاعا، وأحب بصدق وإخلاص، ولن يوجد ما تخسره. مع حبي، ديمي لوفاتو. لنبدأ. الشهر الأول، يناير. 1 يناير. العنوان: لقد خلقت بجمال وروعة. منذ وقت ليس ببعيد قررت أنني بحاجة إلى شعار خاص بي، شعار يحمل معنى كبيرا يمكنني من خلاله أن أشعر بالراحة والحب وأن أحيا في اللحظة الحالية. قرأت في أحد الكتب القديمة: لقد خلقت على نحو مخيف ورائع. لذا خرجت أنا بمقولة: لقد خلقت بجمال وروعة. أخبر نفسي بذلك طوال الوقت، مما يساعدني على إيجاد السلام الداخلي، لأنني أعلم أنني كاملة كما أنا، ولا أحتاج لأي شيء آخر سوى ما أمتلكه بداخلي. الهدف: في هذا العام الجديد ابتكر لنفسك شعاراً يعبر عنك في كل يوم. انظر للمرآة وكرر هذا الشعار لنفسك. 2 من يناير. وجهة المرء ليست مكاناً يذهب إليه، بل طريقة جديدة لرؤية الأشياء. مقولة لهنري ميلر. كنت محظوظة لأنني تمكنت من السفر كثيراً